مساء الخير. طبعا هذا فيديو بشرح فيه للناس اللي بدها تعرف كم ارتفاع المنطقة اللي ساكنة فيها عن سطح البحر. فالطريقة سهلة جدا ومريحة. بنفتح على المتجر وبننزل هذا التطبيق اللي ظاهر اسمه على الشاشة اللي هو مقياس الارتفاع الدقيق. بعد ما ننزله نعمل عملية فتح. طبعا اهم اشي انه احنا نكون مشغلين نظام تحديد المواقع على جهازنا اللي هو GPS يكون فعال. بعد ما ننزله بنعمل له فتح، تمام، نصبر عليه قليلا. احيانا بيطلع فيه اعلانات، طبعا هاي احنا ما بتهمنا الاعلانات، فلهيك بنعملها على اغلاق وبنصبر شوي. بيعطينا المنطقة اللي احنا ساكنين فيها بالضبط. طبعا كوني انا من سكان اربد بكون مكتوب اربد من فوق، وانتو حسب كل واحد منطقته بكون مكتوب المنطقة. هون هيها بالنص بتكون ارتفاعك عن سطح البحر. يعني مثلا انا المنطقة اللي انا ساكن فيها ارتفاعها 552 على 51، بين 551 إلى 552 عن سطح البحر. وهذا الموقع دقيق جدا 100%، تمام. فهيك انتو شغلة مريحة إلكم لحتى انكم تستعينوا فيها. وهاي الشغلة الناس بتدور عليها، خاصة احيانا عند الحالات الجوية اللي فيها ثلوج، لحتى يعرفوا المنطقة اللي هم ساكنين فيها هل انه بتتعرض لثلوج، او انه هل من المناطق المرشحة لتساقط الثلوج ام لا. وبتمنى ان شاء الله انها تكون الفكرة واصلة للجميع. وبتشكركم دوما على الثقة بالموقع وحسن المتابعة. ولا تنسوا لي اللايك وعمل اشتراك بالقناة. وشكرا للجميع.